السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عزيزة من قناة عزيزة نت. اليوم إن شاء الله غادي نحضر مع بعضنا كيك في المول عجيب بمذاق الشوكولاتة والبرتقال. كيجينا رائع جدا، واللي تبعتوني غادي يستغلكم مليون في المية. بالنسبة للمقادير كنحتاجو 3 البيضات، كناخدو ليمونة كبيرة كنعصروها وكنحكو القشرة ديالها. انا يمكن لكم تستعملوا الحامض او لا تستعملوا غير الفانيو وتعاود ديروا الليمون ديروا الماء. كنحتاجو كاس لاروب ديال الزيت، كاس لاروب ديال سنيده، معلقه ديال الخل. كنحتاجو كذلك 2 خمارات وواحد فاني و2 كيسان ديال الدقيق ونص يكون مغربل. هنا الدقيق كنحتاجو داك الدقيق الابيض الاملس يعني الممتاز. بالنسبه للطريقه كناخدو انا كناخدو اي خلاط كهربائي ميكسور ولا هاد الهشوار، كنديرو فيه البيض ديالنا على هاد الشكل هذا. انا البيضات يكونوا كبار ما يكونوش صغار، الا كانوا صغار ديروا 4 البيضات. المهم هاد القياس هذا اللي غنعطيكم فهو ديال المول العجيب، غير تبعوه وغادي يجيكم هو هذاك. صافي 3 البيضات وكنضيفو عليهم الطريقه ديال الملحه وكاس لاروب ديال الزيت وكاس لاروب ديال سنيده، وكنحاولوا نطحنوا هذا الخليط مزيان مزيان. بعد ما غادي نزيد هنايا الفاني، غادي نميكسيوه مزيان حتى كيتجانس لينا. المهم كنديروا جميع المكونات مع هذا الدقيق كنخليوه حتى التالي. انا ضيفوا جميع المكونات اللي عطيتكم ومن بعد غادي نضيفوا لهم الدقيق. فهنا كنطحنوهم مزيان مزيان، فهي صراحه سهله وكتوجد لينا بسرعه ودغيا، يعني ما كتاخذش لينا وقت بزاف. صافي من بعد ما طحنت المكونات غادي نضيف لهم الخل. هنايا انا نسيت ما درتش الخل، من نتوما ضيفوا الخل حتى هو في المرحله الاولى ملي تكونوا كطحنوا الخليط ديالكم. هنايا غادي ناخذ الخماره وغادي ناخذ الدقيق، غادي نغربلهم وغادي نضيفهم. فكما قلت لكم هاد المقادير كيهزوا لينا 2 كيسان ونص ديال الدقيق. هنايا كناخذ لا ماغيز وكنبدا نضيف فيه هذاك الدقيق ديالي باش نتاكد بانه غيجيني هو هذاك، يعني حيت كاين بعض المرات الدقيق كيشرب لينا وبعض المرات لا. فكما قلت لكم غنحاول ندخل هذاك الدقيق حتى نتحصل على الكثافه اللي بغيتو. ولا نتوما كنتم متاكدين من الدقيق ديالكم انه ما كيشربش فلا داعي باش ديروا هذه المرحله، فكبوا الدقيق نيشان في الميكسور ديالكم وطحنوها عادي جدا. صافي غادي نخليها تطحن مزيان وغادي نتحصل على واحد الخليط اللي غادي يكون متجانس وكيكون لينا صراحه ملس، ما فيش هذوك التكتلات، وهكذا يكون وجد معنا. بعد ما وجد معنا الخليط نتوما كما كتشوفوا كيجينا على هذا الشكل هذا، يعني الخليط ديالنا ما كيكونش قاصح بزاف ولا خفيف، يعني كيكون في الوسط. كناخذوا المول العجيب اللي عندنا كندهنوه بالزبيده وكنرشوا عليه الدقيق حتى باش نتفاداو انه يتلصق لينا الكيك ديالنا، وكنبداو نكبوا الخليط ديالنا. نتوما كما كيبان لكم فكيجينا الخليط شويه خفيف شويه، ما كيجيناش زعما داك الخليط اللي قاصح. صراحه بهاد المذاق ديال الليمون وقشره الليمون وداك الكريمه ديال الشوكولا عطاتها واحد المذاق زعما رائع جدا، غير جربوها غادي تعجبكم. من بعد هنايا كنكون مسخنه الفران على درجه الحراره ديال 180 درجه وكندخل الكيك ديالي. فانا كما قلت لكم ما كنكونش يا ربي مسخناه، يعني غير كنخشى الكيك ديالي وكنشعل عليه عادي صافي، وكنخليه حتى كيطيب وكيطلع ليا وكيتحمر. وندوزو باش نوجدو الكريمه اللي غادي نعمرو بها هاد الكيك ديالنا. هنا كنحتاجو واحد الكاس كبير ديال الحليب على هاد الشكل هذا. غادي نحتاجو معلقه ونص ديال مايزينا او الكريم باتيسير ومعلقه ديال بودره ديال الكاكاو، وغادي نحتاجو 2 معالق ديال سكر سنيده وهذا
ومعلقه ديال القهوه سريعه الذوبان، 5 قطع ديال الشوكولا ودانيت ديال الشوكولا. غادي ناخدو الكاسرونه ديالنا، فغادي نديرو فيها دوك النواشف اللي عندنا، كما قلت لكم معلقه كبيره ديال بودره الكاكاو ومعلقه ونص ديال الكريم باتيسير اولا النشا وجوج معالق ديال السكر. يمكن لكم تنقصوا السكر اللي كتبغيش الحلاوه بزاف، لان القطع ديال الشوكولاتات هي اللي غادي نضيفوا حلوه. وكذلك دانيت ديال الشوكولا كيكون حلو، يعني اللي ما كتبغيش الحلاوه بزاف فيمكن ليها تنقص من سكر سنيده اولا تحيده. صافي كنجمع المكونات عفوا، كنضيف عليهم الحليب وكنديرهم فوق البوطه حتى كيعقد لينا، كيبان لنا داك الخليط ديالنا اختار. كنزولوه، كنضيفوا ليه دانيت ديال الشوكولا، وغادي نضيف ليه دوك القطع ديال الشوكولا. هنايا الا ما عندكمش دوك القطع ديال الشوكولا فيمكن لكم تضيفوا 2 معالق ديال الزبده. صافي كنخلط مزيان على هذا الشكل هذا حتى يذوب هذاك الشوكولات ويتزانش. نتوما كتشوفوا الكيك ديالنا من بعد ما خرج كيجينا على هذا الشكل هذا، كيجي محمر صراحه، كيجينا رائع. وكما قلت لكم هذاك القياس اللي عطيتكم فكيعمر لكم المول العجيب. صافي غادي ناخذ الكريمه ديالي وغادي نكبها في هذاك الحفيرات اللي عندي في المول. فهاد هاد الكميه ديال الكريمه هي كذلك كتجيكم قياس هذوك الحفيرات تماما. هنايا من بعد خديت الكونفيتير اولا ناباج، وكتاخذوا اللوز ولا كاوكاو يكون محمر هكذا وكدهنوا به الجوانب ديال الكيك وكديروا فيه هذاك اللوز ولا كاوكاو اللي حمرتيه. يمكن لكم تخليوها سامبل كيف يمكن لكم تزيدوا تزينوها. وصفتنا اليوم سالات، كنتمنى انها تناسي حسابكم وتجربوها. لما لا فما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، كذلك تبارطاجيوه مع الاهل والاحباب. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، في امان الله وحفظه.